السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين؟ يا رب تكونوا بخير واحسن حال. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. هنعمل النهارده موديل موجود جدا في الشغل المستورد، تمام. واقول لكم كان بيتباع قطعي بكام. انا وقفت عليه وسألت على سعره. دي بنت قطعة عرضها 13 سنتي، هي المفروض 14 سنتي بس هي متنية شوية من هنا. هي 14 سنتي، تمام. 14 في كام؟ في 18، يبقى 14 كده. 14 في 18، تمام. والقطعة التانية برضو 18 اهي، 18 برضو في 8، تمام. في 8 اهي 8. تقصي القماش ازاي؟ بصي يا حبايب قلبي، عندنا هنا القماش الكرينكل اهو، او اللي فيه دايموند بقى، او اللي هو فيه بيلمع او كده، ايا كان. هتجيبي من هنا كده من عند البورصل وهتقصي قطعة 18 سنتي، تمام. اهو من عند البورصل كده اهو، هتقيسي كده 18 سنتي، ماشي. وهتاخدي علامة من هنا كده، وهتيجي نازله بيها بالمقص. بصي هتيجي بقى بالمقص كده، وهتيجي استنى بس عشان ما. بصي يا حبايب قلبي، اهو 18 سنتي بالظبط. هاجي من ناحيه 18 من ناحيه البورصل، وهاجي واخده علامه اهو كده، وهاجي شدها على اخرها كده، هتتشد، تمام. طيب بعد ما شديتها كلها كده واتشدت معايا، هيبقى مثلا معايا القطعه دي مثلا اهي 18 سنتي اهي. بصوا هتبقى كده البورصل 18 سنتي اهو بالظبط زي دي. قطعه اقصها 8 سنتي، هاخد ال 18 كلهم هنزل بيهم لحد الاخر، تمام. قطعه هتبقى 8 وقطعه هتبقى 14. يعني احنا كل اللي هنستخدمه من القطعه 18 سنتي دي، او ممكن تعمليها 20 سنتي لو حابه تكبري مقاس شويه، تمام. اهو بصوا كده، يبقى كده القطعه كده 18 سنتي اللي احنا قسناهم من عند البورصل. هتقصي كده تنزلي بيهم اول ما هتشدي القماش من بعضه من هنا كده. بصوا اول ما بتشدي القماش من هنا بينزل معاكي على طول من غير مقص، تمام. بس بتفتحي فتحه بالمقص. هيعمل معانا كده طول القطعه كلها، بطول القماش كله هيبقى 18 سم. هتقصي انت قطعه كده عرضها اهي، بصوا 14 سم تقريبا اهي، هي 14، تمام. هتبقى القطعه 14 سم وفي ال 18 سم اللي احنا قصيناهم كلها. والقطعه التانية نفس الحكايه برضو، هي هتبقى 18 برضو في اللي احنا واخدينهم دول اهو، بس هتبقى عرضها 8 سم، تمام. فاهمين قصدي؟ هيبقى عرضها 8 سم، تمام كده. بس عشان ما بهدلش القماش وخلاص، فانا قصه قطعه جاهزه. بصي يا حبيب قلبي، هنركن دي دلوقتي. هنجيب القطعه الصغيره معانا، تمام. هجيب الابره والخيط بس. بصي يا حبايبي، الاول حاجه هنعمل هنجيب القماش بتاعنا ده. احنا المفروض بنلسعه بالولاعه، بس احنا بصوا لما نيجي نقص حتى ال 14 سم برده، ما نيجي عند ال 14 ما تقصيش بالمقص برده، لا. افتحي برده فتحه كده وشدي القماش عن بعضه، هيتفتح برده بالطريقه دي. يبقى من الزاويتين دول من عند البورصل، لكن الحته اللي دي هنا دي برده احنا بنفتح لها فتحه من المقص ونقصها بالعرض. يعني انت قصيتي كل القطعه كلها كده، معاكي ربع متر مثلا 25 سم، فانت بتقصي ربع متر كله. انت مش عايزه من ربع متر غير 18 سم، بتقصي 18 سم بالطول كده. بعدين بتقسمي ال 18 سم دول ل 14، ثم ال 18 اهم بتقسميهم ل 14 و8، 14 و8، تمام. لحد ما تشوفي هيعمل معاكي كام قطعه، تمام. بنلسها بقى بالولاعه كده اهو، خفيف خالص عشان هي حساسه شويه. بصوا دي الناحيه اللي هي بتبقى مش من ناحيه البورصل، من ناحيه البورصل بتبقى عامله بالشكل ده. الناحيه اللي مش من ناحيه البورصل لما بنشدها يعني بنفتح لها فتحه ونشدها بتتلولو زي كده. فاللهم بارك، الاورجانزا دي حلوه قوي مريحه قوي في القص بصراحه، سواء هي او الدايموند، تمام. من بعيد بس كده، احنا مش عايزين كتير. والناحيه التانية برضو اهي اهو، حاجه بسيطه بس. احنا كده كده لسه هنلسعها تاني، تمام. هنعمل في القطعه اللي هي 14 في 18، هاجي في النص كده اهو. هاتني الطرف ده كده، ممكن نحط الطرف اللي فوق ده احسن اهو يا بنات. بحط كده في النص بالظبط، والحرف التاني عليه حاجه بسيطه خالص، يعني عشان ما ناكلش في العرض بتاعها، عشان هي مش عريضه قوي، هي عرضها 14 سم، تمام. بصوا يعني احنا بنحط واحده على التانية كده، حاجه بسيطه. لو انت هتعملي 2 على الكارت لازم تتاكدي بعد ما تعملي الفيونكه الاولى، تتاكدي ان التانية قدها بالظبط، تمام. عشان واحنا بنحطها فوق بعض القماش ممكن ياكل منك شويه فيجي تحت بعضه، تمام كده. كده حطيتهم اهو. هاجي بقى معلمه، ممكن على فكره نثبتها من هنا بالولاعه اهو، والناحيه التانية برضو اسهل لنا يعني بصراحه كده اهو. تمام كده خلاص، احنا ثبتناها كويس. انا ما كنتش بثبتها بس ثبتها معاكم، تمام. هاجي كده معلمه النص بتاعنا اهو، نديها برضو لسعه.
هي مش محتاجه لسه ولا حاجه، بس انا ايه بثبتها كده عشان اعرف بس النص اللي انا هحط عليه. تمام اهو بصوا اداني علامه بسيطه قوي في الناحيه دي. تمام باجي جايبه القماش بتاعي كده اهو عند المنتصف، والناحيه التانية اهو عند النص بالظبط. تمام اهو بجيب الابره والخيط الناحيه التانية هظبطها، بس اما اثبت الخيط من هنا الاول. تمام عشان انتوا عارفين هي بتتحرك ازاي. بصوا كده، وهبدا ادخل من بره كده اهو واخيط اثبت بس الخيط معايا، واجي الناحيه التانية علامه النص اللي احنا عملناها اهي عشان تخلوا بالكم عشان بتتحرك اهي يا بنات كده، وامسك الناحيه دي وخلاص اخيط بقى كده عادي. تمام اهو تمام كده. قبل ما تعملي الفيونكه دي لازم تتاكدي ان انت لو هتعملي 2 على الكارت تجيبي الفيونكه الاساسيه اللي انت عاملاها وتحطيهم الاتنين على بعض. لو الاتنين تمام قد بعض يبقى كده خلاص الشغل معايا مظبوط. تمام فانا اتاكدت انهم الاتنين على بعض، وبفكر يعني ممكن عشان نقلل التكلفه، هي ما فيهاش تكلفه ولا حاجه على فكره، وتكلفتها بسيطه قوي. يعني انت متخيله مثلا اقل من ربع متر، يعني 18 سم مش ربع متر كمان، هيطلع معانا كام قطعه؟ نحسبها كده ونشوف. عرض القماش 170 تقريبا، قسمي ال 170 على 14 و8 يبقى كام؟ 32 سنتي. قسمي ال 170 على 32 سنتي شوفوا ما يدوك قد ايه. ماشي كده خلصنا الجزء الاول اهو يا بنات. وعلى فكره ده الجزء السهل يعتبر. احنا عندنا الشريطه القماش ده بيبقى صعب شويه ان انت تتعاملي في الشريطه بتاعته. تمام بس احنا تعالى هنشوف هنعملها ازاي. بصوا يا حبايب قلبي، احنا القطعه دي 8 في 14 في 18. تمام باجي كده من هنا اهو بمسك الطرفين دول مع بعض ومتساويين قد بعض كده. تعالوا في الناحيه التانية عشان هي متساويه اكتر. همسكها مثلا بكليبس او حاجه زي كده هنا اهو. تمام وعندي القطعه دي من تحت اهي. هعمل ايه دلوقتي؟ بالمقص كده وهاخدها من هنا كده، يعني هعدي مثلا من الناحيه دي او من النص كده، هنعدي مثلا وهو القماش متطبق على 2 اهو. هقول لكم انا باخدها بالتقريب صراحه، ما بقيسش بالمزوره خالص. هنقيس مثلا كده 4 سنتي ولا حاجه. تمام هناخدها بزاويه كده، لو معانا مسطره او حاجه هناخدها كده. تمام هجيب المقص بتاعي اهو وامسك القماش بايديا عشان ما يتحركش، واخدها بالشكل ده على ما فيش. تمام اهو بسم الله. تمام كده اهو يا حبايبي، عملناها بالشكل ده كده. لو فتحتيها هتلاقيها معاكي بالشكل ده. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنجيب الولاعه بتاعتنا وهاجي من الطرف كده لسعه خفيفه بس اهو. بصوا كده بقت معايا بالشكل ده. تمام هاجي من النص من فوق كده وهتنيها عشان اعلم النص بتاعها اهو. والناحيه التانية كان المفروض ما عنديش الكلبس دلوقتي. تمام اهو عشان بس لما اجي اخيط تتخيط معايا في النص بالظبط اهو. بصوا بالشكل ده. تمام هعمل ايه دلوقتي؟ هجيب الابره والخيط وهبدا اخيطها بالشكل ده. هبدا من فوق اهو. ممكن تكشكشيها بايدك بس ما بيديش نتيجه حلوه قوي. لو كشكشناها بايدينا مش بتبقى شكلها حلو قوي زي اللي بنخيطها على ايدينا. بصوا كده. هنعمل ايه دلوقتي؟ احنا عايزين هنثبت الاول الفيونكه بتاعتنا اهو. انا عايزه الجزء اللي جوه ده، بصوا الجزء اللي جوه ده هو الكبير والجزء اللي بره ده هو الصغير. فمن الناحيه القصيره دي فوق انا طلعت الخيط من فوق اهو. تمام هجيب الفيونكه بتاعتي واثبته كده بسم الله كده. وهشد بالشكل ده والف بقى عليها. تمام كده خلاص الفيونكه بتاعتنا يعتبر خلصت معانا اهي يا بنات. بصوا اللهم بارك شكلها تحفه، والشريطه بتاعتها مظبوطه وتمام وزي الموديل المستورد بالظبط. يمكن عايزه اقول لكم احلى، بس بصراحه المستورد كان معمول بالاورجانزا الدايموند اللي فيها دايموند. تمام بصوا اللهم بارك جميله جدا وصغيره وكيوت. هنعمل ايه دلوقتي؟ كنت المفروض اقص قطعه نقفل بيها. تمام فهشوفها فين او اجيب قطعه. تمام تمام كده. هنجيب الكليبس بتاعنا الاول. هو فين؟ هنحطها على كليبس 4 سنتي اهو.
وتخلي بالك الشريطه تبقى تحت وعلى عدلتها، تمام، عشان في ظهر كده. هنجيب بقى الشريطه بتاعتنا، نتاكد الاول هي هتكفي ولا لا، عشان حاساها صغيره يعني، هي يا دوبك بالظبط، تمام، يا دوبك. هرسها بس على هنا وهجيب الشمع بتاعي بص. هجيبها بقى كده، المفروض ان انا اصغرها شويه كده، عشان لو فرشتها كده بالعرض بتاعها كده هتاكل الفيونكه كلها، فانا هحاول اضيقها من هنا كده بكشكشه، تمام. هثبت بس الدنيا هنا شويه. عشان تكفي معايا ان انا اثبتها هنا، تمام. بسم الله. بس واجس على الجزء ده، تمام كده. عشان بس الفيونكه كانت الشريطه كانت عريضه، فكانت جزء من الفيونكه من هنا، بس احنا هنظبط، تمام كده اهو. تمام كده هي معانا. بصوا بقى، يعني هي الشريطه انا شايفاها كده حلوه ومناسبه، تمام. حابين بقى تثبتوها نقطه شمع من هنا مثلا كده، او اي حاجه من هنا، تمام، بس هي المفروض بتبقى كده، تمام. استنى وارجع لكم. بصي حبيبي كده رجعنا اهو، ده شكلها معانا. هنجيب بقى الكلبس بتاعنا، بس الدايموند اللي عليها ده لسه ملزقش قوي يعني، عشان ده ب 7000 اهو. ممكن تحطيها قطعه واحده على كارت كده، تمام. ممكن تحطي، بصي احنا كده عاملين النوع ده، بصوا، وعندنا برضو دي اهي نفس اللون، بحيث ان هما كانوا اصلا بيتباع الاتنين على كارت، تمام. بصوا بقى الابيض اللي هو فيه دايموند، بس بامانه دي القطعه كانت 20 ما كانتش 18، تمام. بس حسيت المقاس ال20 احسن، ال18 احلى من ال20، عشان كده خليت كل المقاسات معايا 20. 18 بصوا كده، تحسوها كبيره سنه بسيطه بس مش باينه قوي. ده بنات الموديل المستورد اللي كان موجود، كمان كان في اللون الاسود، كان جميل قوي بصراحه، عجبني قوي وشفته من فتره كبيره وكان نفسي اعمله بصراحه. بس اللي كان بيغلبني الشريطه بتاعتها دي، بتبقى في الاورجانزا كرينكل، صراحه متعبه قوي. عايزه اقول لكم ان انا عملتها بعد تجارب شويه، تمام. يعني عملتها بعد ما جربت كام قطعه كده، مش هقول لكم ان انا عملتها من اول مره بصراحه، لا. قعدت اجرب كده في الشريطه كام قطعه، واجرب في المقاس برده بتاعنا، اشوف انهي مقاس يبقى مناسب اكتر ويديني نفس الشكل اللي انا كنت شفته، تمام. فعشان كده بقى ما تنسوش دعوه حلوه ولايك واشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد، وقولوا رايكم في التعليقات. بصوا، هو الكارت بيتباع كده، كان بيتباع تقريبا 35 جنيه قطاعي، تمام. بس بالاورجانزا دي بصراحه كان بيتباع ب 35، فاحنا ممكن نبيعه كده يعني ممكن كده جمله مثلا من 20 ل 25، ممكن براحتك بقى يعني. انت هو تكلفته بصراحه مش عاليه، تمام. لو جيتي تحسبي تكلفته مش عاليه، وشغله بصراحه مش صعب، مش بياخد وقت مننا كتير، غير بس لو هتحطي الدايموند ده هو اللي هياخد مننا وقت، لكن لو اشتغلتي باورجانزا كده على طول تمام. لو عملتيها لون ساده برده هتبقى جميله قوي. لو هتعملي اتنين بقى، بصي عشان انا كانت واحده جنبي والتانيه هنا، فدي كترت فيها دايموند ودي خففتي فيها دايموند، فانا حاسه ان الدايموند فيها خفيف ممكن تبقى احسن، تمام. ممكن تعمليها بس واحده على كارت كده اهي، اللهم بارك، جميله قوي. ثانيه حاجه بس ممكن اوريكم حاجه تانية. بص حبايب قلبي، الاسماء دي انا كنت عاملاها وبصراحه يعني عمل لي فيها غلط بصراحه، يعني عاملها لي الاسم كده ب5 جنيه بنات. هو الاسم 3 سم بتكلفته، والله انا عاملاها ب5 جنيه، تمام. فهو كده بتكلفته والله زي ما هو. الاسماء دي اللي موجوده عندي اهي، حتى هو عامل لي ظهرها اسود، فما اعرفش، انا كنت اول مره بصراحه اعملها، كان حد عملها لي قبل كده بس ما ركزتش في الظهر وكده، تمام. فالاسماء دي موجوده اهي، الاسم ب5، تمام. انا بس بدور على اسم نور مثلا او كده عشان احطه لها اهو، نور. هو مش دبل فيس يا بنات، والله هو ده مش ذنبي انا،
الله يسامحه اللي عمله بقى، هو اللي عمله لي بالشكل ده. فهل زي بنات كده الاسم اهو. تمام. عشان سمر حبيبه قلبي ربنا يبارك لها كانت طالبه مني اسماء، ولما اعملها لي كده انا ما كنتش عارفه اقولها ايه والله بجد. بصوا هناخد دي اهي. تمام. بصي يا بنات دي برضو لو تكلفه الاسم مثلا، يعني هو الاسم ب5 جنيه والله بسعره انا مش مزوده عليه اي حاجه. كفايه الوقت اللي قعدوني جنبه عشان يعمل لي الاسماء وكده، قعد يمكن 4 ساعات عشان يخلص لي الاسماء. بصي يا بنات دي برضو هتبقى التكلفه قليله قوي مع الاسم طبعا، فهتبقى حلوه لو طلعتيها بسعر حلو. تمام. بس لكن هي لوحدها كده اهو، او الكارت كده قطعي ب35 بقى 40 براحتك. جمله ممكن زي ما قلت لكم ب20 25. حلوه بصراحه ومش هتاخد معانا وقت كتير ولا مجهود كتير. دي الاسماء يا بنات زي ما قلت لكم بامانه، عشان انا ما بحبش يعني اوري لحد حاجه وتبقى حاجه تانية. الاسماء دي للاسف مش ظهرها اسود اهو، مش بتلزق. تمام. هي اكريليك عادي بس ظهرها مش بيلزق. تمام. دي حاجه. تاني حاجه حجمها 3 سم، يعني شايفين كده مش 5 سم. تمام. فان شاء الله باذن الله لو عملنا اسماء تانية هنعملها ان شاء الله 5 سم ويكون ظهرها بيلزق باذن الله. لكن دول زي ما انا عملتهم انا جبتهم وعرضتهم بنفس السعر اللي انا جبته بيه. تمام. هم شويه دول ومش هنعمل غير الاسماء دي بالطريقه اللي هو عاملها لي دي. بس كده يا بنات انا وريتكم اهو. اللهم بارك والله بجد الموديل شكله تحفه، ومعذره على البهدله. وده الموديل اللي احنا عملناه المره اللي فاتت. قولي رايكم في التعليقات، ايه رايكم فيها اهو. فاتمنى منكم بقى لايك واشتراك وتفعيل الجرس وما تنسوناش. تمام. في اللايكات حطوا لايك يا بنات وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. بصوا يا بنات انا شفت لكم المتر تقريبا او ال 18 سم او الربع متر. هو مش هنستخدم الربع متر كله، هنستخدم 18 سم منه. هيعمل لنا حوالي 8 توك غير الفتحه اللي في النص دي. تمام. هيعمل لنا 8 توك، يعني 8 يعني كده 1 2 3 4 5 6 7 8، يعني يعمل لك 4 كروت بالشكل ده. تمام. فاللهم بارك حلو قوي. لو ال 18 سم يعمل لنا 4 كروت بالشكل ده حلوه. تمام. لو انت مثلا هتجيبي اللي فيها دايموند يبقى احنا هنستخدم ربع متر مثلا عامل 35 جنيه. طيب احنا مش هنستخدم الربع متر كله، هنقول نستخدم مثلا يعني الربع متر ناقص منه قطعه. تمام. 18 19 20 يعني ناقص 7 سم. تمام. هنقول مثلا ب30 جنيه ماشي عشان مش ربع كامل. طيب 30 والثمان كليبسات هيدونا هو اقل من 30 جنيه على فكره، عشان لو قسمتي ال 140 جنيه على ال 100 سم هيديك المتر السنتي عامل جنيه و40 قرش. تمام. طيب 8 كليبسات ب4 جنيه يبقى 30 و4 يبقى 34. والشمع مثلا للثمن الاربع كروت 4 جنيه، مش واخده شمع كتير طبعا ومش هناخد صباع شمع كامل ماشي. يبقى 30 و34 والشمع هنقول 2 جنيه شمع بس، مع ان احنا مش هنستخدم الصباع كله طبعا، هتبقى اقل من كده بكتير ماشي. 34 يبقى 36. والكروت مثلا هنقول 8 كروت هنقول مثلا ب2 جنيه. 39 نقول 40 مثلا ماشي، او اقل من 40. تمام كده. ده لو هتستخدميها بالاورجانزا دي. تمام. فيبقى اديكي تكلفه الاربع كروت زي كده اقل من 40 جنيه. انت لو بعتي الكارت ب20 جنيه يبقى كده مكسب الكارت متضاعف. تمام. 40 جنيه يعني معناه ان تكلفه الكارت ده ممكن يبقى اقل من 10 جنيه. تمام. اقل من 10. فلو طلعتيه ب20 ب15 ب25 حلو. تمام. جمله. لكن قطاعي ما يقلش عن 35 جنيه، ممكن يزيد عن كده لكن ما يقلش. انا قلت بس احسبها معاكم، لكن طبعا هو التكلفه بتاعته اللهم بارك حلوه قوي، مش كبيره. هتحطي الاسم زي كده فخلاص هتخليه مثلا توكه واحده او توكتين بس، طبعا هتضيفي سعر الاسم وكده. تمام. بس انا قلت بس اعمل لكم حاجه سريعه كده نشوف التكلفه بتاعتها كام. يا بنات انا حبيت بس اوريكم الاورجانزا الكرينكل الساده، عندنا منها الوان كتير. اللون ده اللي احنا عاملينه تقريبا، لا ده كافيه، ده بيج. تمام. وعندنا اللون الزيتي تمام لفرع الشجره مثلا، وعندنا اللون اللبني، وفي على فكره كل الوانها متاحه ان شاء الله باذن الله. وعندنا الكافيه الكشمير والاصفر ده. بصوا يا بنات دي الاورجانزا اللي هي خامتها حلوه. تمام. بصوا طريه ماشي. وعندنا اللبني البيبي بلو تقريبا معرفش ده ايه. وعندنا ده الزيتي زي ده، لا بصوا هما تقريبا درجتين زيتي، واحده غامقه شويه واحده فاتحه. وعندنا الجنزاري ده اللهم بارك جميل قوي. وعندنا درجه البني بنت. وعندنا فين الابيض، وعندنا الابيض. تمام. دي الالوان اللي موجوده حاليا الفوري، لكن باقي الالوان ان شاء الله متاحه باذن الله. وان شاء الله فانا بجيب كده كده لو مثلا حد طلب لون ولون ناقص بجيبه. ده بنات المتر عامل 100 جنيه. تمام. دي اورجانزا كرينكل ساده. ثواني اوريكم بص حبيبي ده المتر عامل 140 جنيه. تمام. بس مش فيه منه الوان كتير عندي، لكن دول المتاحين فوري او اللي موجودين حاليا. باقي الالوان انا بجيب لو حد طلب لون فبجيبه. تمام. ده اللافندر على فكره لونه حلو قوي، احلى من اللي ظهر في الصوره. تمام. وعندنا
بصوا ده سيمون تقريبا وده بيج، سيمون وبيج، مش عارفه يظهر الفرق بينهم ولا لا. تمام. وعندنا الزيتي، بس ده كان اخر ربع متر باقي من حد طلب يعني، وكان باقي ربع متر، فاي لون من الالوان دي. وعندنا الابيض. تمام. كل الوانها برضو متاحه ان شاء الله، بس يعني بجيب حاجات كده اللي بلاقيها قدامي، وساعات بجيب بطلب حسب اللون لما بيخلص، فبنزل لو حد طلب لون جديد بنزل اجيبه. تمام. دي المتر عامل 140 جنيه. تمام. متاح منها ربع متر، ومتاح منها لو عايزين نعملها لكم بالقطع قولوا لي، لو حد طلب منها بالقطع ممكن اطلع منها بالقطع برضو ان شاء الله. تمام. اشوفكم على خير. لو عايزين من 18 سم نعمل بينها الموديل ده. اشوفكم على خير ان شاء الله. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.